فروحتي؟ نعم أحمد، شوفي حبيبي، في سؤال محيرني شوي، فيني أسألك إياه؟ شو هو السؤال حبيبي؟ احكي يمكن أقدر ساعدك. دخلك حسين ليش بيكرهني؟ انت هيك حاسس حبيبي انه هو بيكرهك؟ يعني انت مش حاسة انه بيكرهني؟ لا ابدا ابدا، ما بحسه انه بيكرهك، بحسه انه بيحبني ولهيك هو بيحبك. ايوه قولي هيك من اول، والله حاسس انه المي عم تمشي من تحتي من زمان. ما فهمت شو قصدك حبيبي؟ انت قلتيها، حسين بحبك ولهيك نازلة فيني بهادل من الصبح. عادي يا حبيبي، وين المشكل اذا حسين حبني؟ ما هو انا كل الشباب بتحبني. ها العين تطرقني ساعة اللي عرفته وعرفتك. شو باك حبيبي؟ ليش هيك عم تعمل ولو؟ لكن قلتيلي انه كل الناس بتحبك يا وقحة، ما مو بس حسين.